ياك نور الدين مرابط، ياك اخويا نور الدين مرابط، تايا زعما مغربي وكتلعب في اوروبا، الكره جاية كونتروليها، لا انا ندير لها بيو ويجي هو يكونتروليها. اذا اخويا راك ما خصكش تلعب تما، عطي الحريمات فرصة، ما تقولش لينا راه ما كاينش البديل ديال امرابط ريتشاردسون يتسارح، راه كاين البديل، راه كاين حريمات. حنا راه كندويو هنا باللغة ديال الكره. وشكرا للحارس ديال الماس اللي عيطتي لي، ساهل، حنا كندويو باللغة ديال الكره. هنا انا نقدر ندوي معاك انا 5 دقائق ومبان لك، ربما نبان لك تقول هذا كيخربق، ولكن اقسم لك يمينا انت كندوي في كره. وزياش خاصو يجي للمغرب ولكن تبرك في ال banc de touche. عرفتي علاش؟ حيت ابراهيم دياز احسن منك، ابراهيم دياز فعال. انت خاصك فريق اللي يكون خارج يلعب كره، خاصك فريق اللي يكون خارج يلعب كره باش تعطي دوك passes طوال ديالك في ظهر المدافعين ديال l'adversaire. اما من في افريقيا ابراهيم دياز علاش احسن منك؟ كيخترق، والافارقه عزيز عليهم تخترقهم، ما تبقاش مدورة passes طوال، حنا طوال هما الافارقة. هذه هي وجهه النظر ديالي، وانا راه بديت في الدبلوم ديال التدريب، راه شهر دابا باش بادي فيه، وما قلتهاش لكم وما نقولهاش لكم، تنجيبو نوريه لكم. و.